المهم البدوية ما بغيتيش تحشمي، الهرقاويه ما بغيتيش تحشمي. قلت لك انا البارح جاوبيني على اسامة فقط. قلت لك جاوبيني على اسامة ولدك فينا هو. انا ما قلتلكش ديري تمثيل ومعني على الناس اللي كيجيو عندك للدار. انا راه جيت عندك للدار، جاوبوا الراي العام ماشي انا. انا تنقول لكم كما كتشاركوا مع الراي العام الفرح والقرح ديال الكذوب، الفرح والقرح ديال الكذوب، علاش ما كتشاركوش مع المتتبعين الحقيقة؟ قلت لك اي كذبه ديريها وعتنافقي انا لك بالمرصاد، ما تنصبيش على المتتبعين وما تستحمريهمش. اسامة قلتي اليوم 4 ايام السيد يتلاقى في المحكمة، راه سرق لك 4 المليون وهرب. لا ما سرقلكش اسامة 4 المليون وهرب. انا جيت اليوم حيت ما بغيتيش توضحي انا نوضح. المهم بدويه، اسامة في الحبس، اسامة في الحبس. قلبتي على البلان مريمو، مريمو فين غديري وجهك؟ علاش كتكذبي؟ ياك خوك الوحيد عزيز عليك، ياك هاد خوك الوحيد عزيز عليك، علاش ما عطيتيش الفلوس باش هو يدير المستقبل ديالو ويخرج للغربه ويمشي لبرا اللي هو كيتمنى؟ علاش كتنصبوا على الجالية؟ هما اللي خصهم يعطيوه، هما اللي يديوه. علاش ما قلتيش لهم اسامة في الحبس؟ وعلاش وكيفاش مشى للحبس؟ علاش عطيتكم نتوما، خليت عندكم الكره، قلت لكم كتقلبوا على البلا، قولوا اسامة فينا هو، جيبوا ديروا معاه فيديو. خوتي اسامة في الحبس، اسامة السبب ديالو مو. اسامة كان في القهوة ديال الشيشة وسرق تليفون ومشاو دعاوه وداروا الكاميرا ولقاو هو اللي دا التليفون راه في الحبس. وملي كان غادي للحبس بقى تيبكي، قال امي قلتي لي خاصك تذوق الحبس باش تعرف بحسابه، وهانا امي انت غادي للحبس ما بغيتيش تصيفطيني لبرا نخدم. وعلاش اخوتي كيشفر؟ حيت ما كتقول بلي ما كتبغيش تعطيه الفلوس.